السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الحلقة الرابعة ديال كيفاش نخيطوا المبرة. كما خلتكم في الحلقة الثالثة وبزاف ديال les commentaires جاو وبزاف ديال الأسئلة، وبعد نوبة راه كاين الأسئلة ديالكم. أنا déjà عامل فيديوهات واحدين آخرين ديال الخياطة، مثلا وحدة سولتني كيفاش يمكننا نلاقيو الكمام وداك الشيء، راه عندي فيديوهات أخرين ترجعوا وتشوفوا كيفاش يعني كيفاش كنجمعوا الكمام وكيفاش كنركزوا الكمام. باش دابا كتقول لي فيديو، عمل لنا مثلا فيديو، كل واحد كطلب مني فيديو، يعني بحال داكشي غنبقاو نعملوه حنايا يعني معاود. رجعوا la chaîne وغتجبروا الفيديوهات راه موجودين. هاد الملاحظة. ودابا كما وريتكم كيفاش تركزوا الكمام وكيفاش تعمروا الكمام ديال المبرة، دابا غادي نوريكم كيفاش تخدموا غير الهوابط ديال القفطان وال col، يعني هما اهم حاجة، واللي بقى خدموها لراسكم. على بركة الله. دائما كنخليو واحد 3 يعني واحد 5 سنتيم هنايا، واحد 5 سنتيم. الطريقة كيفاش كنشدو دائما الطراسن بحال هكا الغراز، يعني يكونوا مقادين في يدنا مزيان. قرب لهم شي يبان لهم داكشي مزيان، وكنغرزو دائما بهاد الطريقة هادي. كما كنقول لكم يعني الطراسن التحتانيين شدو فيه مزيان، المفتل شدو فيه غير شوية باش كيجي باين، باش تشدو فيه العقد. والطريقة يعني كيفاش كتشدو، يعني دائما الثوب شوية، الثوب يعني هذا مجبد كما قلت لكم راه ما كيتبلانشاش، اللي كتبلانشا غير العمارة، والثوب كطلع فيه غير ال vapeur وصافي. بالنسبة لليد دائما يكون يعني نشوف كيفاش عندي الثوب اللي مجبد والطراسن مرخيين شي شوية، يلاه يكونوا هما هادوك، ما تجبدوش الطراسن، جبدوا الثوب شي شوية باش ما يجيش مكمش. علاش؟ لان كما كنقول لكم مبره كتكمش بزاف. وحاولوا نتوما حتى الغراز ما تزيروهش بزاف. شوف الغراز يجي صغير، ما يجيش بعيد، يجي غير قريب هكاك، داك جوج الميلين بحال هكاك ولا حتى جوج ونص. كطلعوا كتغرزوا هادو الهوابط ديال القفطان. نتوما يعني حاولوا تبداوه مما بغيتو، المهم انا بديتو من التحت باش نشرح لكم كيفاش تخدموا، بقية كملوها لراسكم. كما كنقول لكم دائما يعني يمشي الضرب الغراز مقادش كما كتشوفوا، ما يمشيوش الطراسه مزقزقين، يعني الطراسه الا مشاو مزقزقين يعني راه الضرب عندك ما مقادش، ولا كتزير الخيط بزاف. كما كتشوفوا الغراز كيمشي مقاد بحال هكا. كنحاول نختصر لكم في الفيديوهات يعني توصل لكم غير الفكرة. دائما اهم حاجة الطراس ما تخلوهمش مي كيتفسخوا، مي كيتزيروا في يدكم، حاولوا تفسخوهم شوية باش يجوكم راطبين. انا عندي شوية طراسن قاصحين يعني مبرومين مزيان، حاولوا تفسخوهم شي شوية باش يجيو غير كيرطابوا ماشي بزاف، باش تقدروا تخدموا مرتاحين. كما لاحظتوا النشابه دائما كتكون على الظهر ديال الثوب كما كتشوفوا، يعني حتى الثوب ما مكمش ما والو. كما كتشوفوا حنا غرزنا يعني الهابطه ديال القفطان غراز، وصلنا دابا للكول. كنحاولوا نختصروا باش ما يدناش فيديو وقت كثير. من بعد ما كنوصلوا للكول، الطريقة ديال الكول كتختلف على الهوابط، غنحاول نخليه تقريبا كامل ولا غير النص كيفاش تخدموا الكول. فالكول كيختلف الامر شوية، كنا كنجبدوا الثوب، دابا لا، دابا في الكول غادي نحاولوا نزيروا شوية الطراسن هادو اللي في يدانا، نحاولوا نزيروهم شوية ونرخيو الثوب غير في الكول. علاش؟ لان هنايا عندنا الكول كيتجبد كما كتشوفوا، يعني خصنا بشي دور خصنا نجبدوا الطراسن شوية ونرخيو الثوب غير شي شوية باش كيدور الكول، باش كيجي كما فصلينا حنايا. هذا الا كان الكول داير، اما الا كان كول في ما تجبدوش بزاف، يعني كيكون ماشي incliné. الحق الا كان داير تحاولوا ترخيو الثوب شوية وتزيروا الطراسن في يداكم شوية باش كيجي الكول مجموع، ما يجيش بحال الهوابط. تخدموا بنفس الطريقة اللي خدمنا بها الهبطه. يعني الخياطة راه غير تقنيات وممارسة، يعني ديك التقنيات اللي كنوريكم خصكم تطبقوهم، صنتو شنو كنقول مزيان باش تعلموا الحاجة. كما هي، كما كتشوفوها انتم. انايا شايد الطراسين في يديها هما مزيان، يعني كنرخي الثوب غير شي شوية، ها هي باش كيطيح الثوب ال col كما نزلينا حنايا. كتشوفوا، شوف الطراسل ماشي هما هادوك، يعني دائما الطراسل ما خصنيش يمشيو كيعواجو، يمشيو بواحد الطريقة سهلة. وكما كنقول لكم انا راه طراسن على شعره، انا هادو الطراس اللي كنخدم طراسن على شعره، عكس اللي كيخدم القيطان هادو كيخدموهم يعني ملاصقين بجوج، يعني كيعملوا القيطان وكيعملوا مع الضفيره وكيغرزوا في دقه. هذيك ال méthode انا ما كنخدمش بها، يعني كنحاول نوريكم الطريقة اللي كيخدم بها المعلم، واللي الطريقة اللي هي professionnelle، يعني الطريقة الصحيحة اللي كيخدم بها المعلم. ومرة مرة كنبدلو يعني المخطف كنبدلوه، اللي كنبعدو شوية نبدلوه باش نخدمو حتى حنا مرتاحين. وكيمشي الغراز يعني دقه دقه، يعني هذه الدورة ال col حنا قربنا نكملوها. راه كنحاول نعطيكم اهم الحوايج، وكاين الحويجات اللي راه déjà عملت فيهم فيديوهات، رجعوا قلبوا. بالنسبة للتعصب بالالوان راه عندي كيفاش تلصقوا العقاد، يعني عندي فيديوهات تقريبا كاملين. la coupe موديلات عندي منزلهم ثاني، انواع ديال الثوب كيفاش يمكننا الثوب، يعني كل حاجة الطريقة ديالها. اي فكرة كطيح على بالي وكتبان لي مهمة راه كنبارطاجيها معكم. وكما وصلنا هنايا، يعني هنا وصلنا الكتاف، يعني هنا راه اضطريت هنايا باش نبدل المخطاف باش ما يبقاش ماضي عليه. وشوف ال col كيف دار، هانتوما كتشوفوا ال col كيف هو، ها هو الدورة ال col، شوفوا شوف كي جات هذه الهابطه. غنحاول نخدم لكم غير النص ديال القفطان واللي بقى تكملوا كما خدمتوا الطريقة هذه، تخدموا الاخرى باش ما يجيش فيديو طويل ويجي ممل. يعني نحاول انسان راه نعطيكم غير التقنيات هاد الخدمة. وهنا كنحاول ننزل المخطاف يعني هنايا باش كيدور، لان هذا هنا القفا يعني الظهر ديال القفطان. شوف كيفاش غندور معاه عاوتاني، كنجر شوية تراسل وكنرخي الثوب غير شي شوية ماشي بزاف، وكنحاول ندور معاه يعني كما هو باش كيطيح في الخدمة. ولا لاحظتو هنايا شقيت حتى الظهر، يعني شقيته باش ما يجيش مكمش، يعني باش كيعطي باش كيدور الكل كما بغينا. يعني هذاك الشق راه مهم بزاف، خصوصا التوابات الا كان الثوب مثلا واقف ولا ما كيعطيش الدورة، ما كيعاونش الدورة، يعني محرف، يعني ضروري خصك تشكو باش كيطيح الكول كما هو. حتى في الدورة تقدروا تشكو يعني على حساب النوعية ديال الثوب. وكندورو مع هكا بالغراز. شوف هنايا ها هو كيفاش دار مع الكول، حنا كيفاش ها الكتاف القفا ديالو، حنا غاديين شوية بشوية ونكونوا كملنا. وهنايا حاولوا هنايا في القفا ديال الثوب ديال المبره، حاولوا واخا ما تجبدوش الطراسم بزاف، قلوهم هما هم بحال اللي غدوز الهابطه غير في القفا. ملي كدور واحد 3 سنتيم ولا 4 سنتيم من القفا ديال الثوب، كتحاول تجور الثوب شي شوية في يدك. علاش؟ لان هنا ما كيتيريش، حتى هنا واقف. حتى كندورو للدورة ديال ال col ديال القدام عاوتاني، عاد يمكننا نجب سميتو نرخيو الثوب ونجبدو الطراسن شوية باش كيدورو الطراسن ما يجوش عوجين. نتمنى يعني يكون كتستافدوا كاملين. ما تنساوش الاخوان ديالنا، كتنساو les j'aime، حاولوا تعملوا les j'aime باش يوصل الفيديو للاغلبيه ديال الناس، تعمل فائدة على الناس كاملين. هذا هو l'objectif ديالنا. وكنشكر الصنايعيه اللي كيتبعوني والصنايعيه حتى هما، والاخوان دائما اللي كيعملوا لنا j'aime و les commentaires. يعني كل التقدير والاحترام لكم كاملين. المهم كنقدم لكم واحد المحتوى اللي كيستافد منه الجميع ويبقى دائما عند الناس، يبقى عندكم، يعني تعرفوا تبغيو تخدموا الحاجة في الديور ديالكم ولا شي حاجة تعرفوا كيفاش. والنسبه للناس اللي كيسولوا على les prix شحال كنخدموا، هذه راه كل خدمة والثمن ديالها، راه ما كاينش واحد الثمن fixe، يعني على حسب النوعية ديال الخدمة ولا حسب الزواقه، على حسب، يعني ما عمر خدمة كتكون مقاده. هي راه من صنايعي لصنايعي راه يعني راه كاين الفرق في الثمن. اللي عنده خدمة مزيانه راه ماشي هي اللي الله تعلم، ولا راه كاين واحد الفرق. الثمن القيطان ماشي هو الطراسن على شعره، وكاين الطراسن غلاض ماشي هما الطراسن عاوتاني رقاق، يعني كل حاجة والثمن ديالها، داكشي راه ما محدوش وكل واحد مع كيتلاقى. هنايا راه غادي كنوروها لكم بكل مصداقية وبكل روح رياضية، راه الدنيا هانيه، اي واحد كيستافد راه ماشي مشكل. جيبهم المليح راه كيتبعونا ناس الذواقه صراحة، واخا واحد النوعية قليله ولكن الناس مزيانين وناس يعني كتعجبهم، يجيبهم محتوى راه موجودين والحمد لله. المهم احنا عملنا هاد la chaîne باش نبارطاجيو معكم اي حاجة ونوريو الناس حتى الخدمة ديالنا وكيفاش الطريقة كنخدمو. يعني هاد الحوايج هادو راه بعدنا وبال client ما كيفهموش مزيان، ما كنعملو هاد les فيديوهات بحال هكا كيفهموا يعني الحوايج ديالهم كيفاش كيتخدموا، كنخدموا بواحد المصداقية، ماشي خدمة غير قبض وخدمه، راه كاع الناس كتخدم، ولكن الخدمة كاين فرق بين الخدمة والخدمة، واي واحد كيخدم شي خدمة وكيحترمها راه يعني الخدمة حتى هي راه كتحترمو، والخدمة ديالك كتهضر عليك يعني في الغيبية ديالك، راه الناس كيكونوا حضارين وداكشي. الا كتخدم داك زوينة راه كلشي كيقول راه خدمة الله يعطيه الصحة، ولا كتخدم ما مزياناش راه عاوتاني غيقولوا هاد الخدمة ما مزياناش وهذاك الانسان ما كنبغوها حتى لشي واحد. حنا نبغيوكم نوريكم الخدمة يعني اللي كنخدموا بها حنايا واللي كيخدموا بها الصناعية ديالي، ونتمنى تستافدوا، يعني ما خسرنا والو. كما كتشوفوا انا درت في ال col عاوتاني بنفس الطريقة، لاحظتوا حطيت المخطف هنايا ماشي غير هكاك باش كيدور، شوف حتى ال col يعني كيدور لك كيما مفصلو انا، بعد ما يغركب له الضفيره غيطيح احسن. يعني اصعب حاجة ما كاين في هاد الخدمة هي ال col، انا وريتها لكم تقريبا يعني تقريبا كاملة. كما شفتوا حنايا يعني غرزنا الهبطه، يعني غرزنا الهبطه وغرزنا حتى ال col. ها كيفاش جا ال col، ها كيفاش جا ال col. نتوما غتنزلوا بالغرز حتى لتحت، انا عملت غير النص، يعني هاد الطريقة اللي خدمنا بها هنا غتنزلوا تغرزوا حتى لتحت. وبالنسبة للضفيره غتبداو من هنايا وانتم طالعين حتى ال col. انا غنحاول نبدا لكم الضفيره غير من هنايا وندوركم في ال col، يعني هذه هي اصعب مرحلة بالنسبة لنا. الضفيره غتجي بداو عاديين كما غنبدا لكم من هنايا وتدوروا عليها، يعني اهم حاجة هي ال col، يعني هو اللي صعيب. غادي نوريكم كيفاش غادي تخدموه، نحاولوا نختصروا باش كيجي فيديو يعني غير قصير. بالنسبة للضفيره غتبداوها من هنا من القاع وغتطلعوا، يعني انا غنبدا لكم قدام ال col باش نحاولوا نختصروا الفيديو باش يجي غير قصير. نتوما غتبداوها من التحت وتبقاو طالعين، يعني بهاد الطريقة ديال الخدمة اللي غنوريكم دابا، من القاع وتطلعوا، يعني كتخدموا بحال هكا من القاع، ما تبداوهاش من هنا. انا غير باش نختصر لكم الفيديو باش نوريكم كيفاش تخدموا، يعني وريتكم méthode كيفاش تخدموا صافي. حاول نختصر باش ما يجيش يعني الدقائق بزاف والوقت ما عندناش، يعني كترخيو يدكم شوية. شوف كيفاش كنشد انايا الضفيره، يعني الضفيره كنشدها بهاد الطريقة هادي وكنضرب، يعني كل دوره هنايا كنضرب فيها ضربه، يعني كنشد غير في طرسان واحد. وكنغرز يعني بواحد الطريقة سهلة. مما بديتو الغراز غادي تبداو الضفيره، يعني الضفيره في الهوابط ما كنشربوهاش بزاف، ما كنجبدوهاش، يعني تمشي عادية. فوقاش كنشربوها؟ كنشربوها في ال col. هادشي علاش اضطريت يعني نركز لكم على ال col، لان ال col اهم حاجه. اما الهوابط راه كتخدموهم دابا كما كنوريكم انا، يعني هاد ال partie صغيرة راه تفهموها هكا كتخدم من القاع. نحاولوا باش نربحوا الوقت شي شوية وما يجيش فيديو، يعني راه déjà دابا الفيديو طويل، نحاولوا نختصروا. ما كرهتش نعمل لكم يعني بياسه كاملة، ولكن خص الوقت بزاف. يعني حنا وصلنا هنا دابا لل col، يعني هادو هما الهوابط. ها كيفاش دوزنا الضفيره، شتو كيفاش دوزنا الضفيره، نتوما قلنا لكم بداوها من التحت. هذا هو ال col. هنا عاوتاني كيتغير بالنسبة للهوابط، ماشي هي الدورة ديال ال col. هنا في ال col هنا العكس ديال الهوابط. دابا كنشربو الضفيره، علاش؟ لان عندنا ال col داير، الضفيره خصها تشرب شوية، سواء الضفيره ولا السفيفه خصها تشرب. يعني في ال col غادي ما نهضروش فيها، خصوصا ال col الا كان داير. اما الا كان ال col V ولا شي حاجة ما كنشربوش بزاف، يعني كنحاولوا نجوزوها غير شوية يلاه كطيح مع ال col. فوقاش كنشربوها؟ ملي كنوصلوا للكتاف عاد كنقدروا نشربوا يعني السفيفه، واخا يكون ال col V ولا col في مكان، ملي كنوصلوا للدورة الكتاف، لان هذيك يعني بحال واحد بين الربع والدار، هذيك المنطقة هذيك يعني كتكون دايرة، يعني هاد البلاصة هادي كتكون دايرة، ضروري خصنا نشربوا. الا ما شربناش السفيفه ولا الضفيره هنايا ما غاديش تضر. الا ما شربناهاش غادي يجينا مشكل في ال col، غادي يجينا مشكل ال col العوج، سواء الضفيره وخصوصا السفيفه. السفيفه د المرمى، راه عندي واحد السلسلة ديال المرمى كيفاش تخدم قفطان السطوق، راه هي عندي في la chaîne، غير قلبوا عليها راه غتجبروها. يعني فيها واحد 5 د الحلقات وفيهم خطوات، صبروا شوية راه غتعلموا منهم بزاف د الحوايج، وديال الجلالب. يعني عندي بزاف د الحلقات يعني مستوى. شنو المبرة؟ ما كايناش المبرة، كتختلف عليهم شي شوية، يعني المبرة كتكمش وصعيبه شوية في الخياطة، خصوصا الا كانت في اللون كحال ولا هادي، راه اغلبية الصناعية ما كيبغوش يخدموها، صعيبة. الله يحسن العون، الانسان ما كيبقاش يشوف مزيان. كما كتشوفوا كندوروا عليها يعني بهاد الطريقة هادي، راه كنشربها هنا، يعني انا كنرجعها اللور. شوف كيفاش كتمشي في ال col، ها انت يلا دا واخا كنشربها شو كيبانت، كتبان طايحة نيشان عادية، وانا راه واخا شربتها. شنو تشرب يمشي مقاد، ماشي بلاصة كتشرب فيها وبلاصة كتجبد فيها، راه الجوج ما غاديش يجيو، الجوج غيجيو مزقزقين. يعني خصك تمشي niveau واحد الخدمة، خدمة تمشي مقاده، ما تمشيش شي بلاصة مشرف فيها وبلاصه لا. يعني هذيك راه بحال شي واحد مبتدئ هو اللي كيعملوا ديك الخدمة هذيك، ملي كتجبر الطراسن كيلعبوا ليه ولا القيطان ولا هادي، عرفوا راه مبتدئ. وخصوصا الخدمة د اليد، راه د الماكينة ما كتجيش هكا. المهم انا راه عندي شرح نيشان، انا ما كنعيبو خدمة حتى شي واحد. هنايا شوية عاوتاني كتزيد تشرب على داك ال niveau اللي كنتي غادي كتشرب به، يعني كتزيدو شي شوية. شوف كيفاش كان هي زدت الضفيره، يعني كتزيد تجمع شوية. علاش؟ باش تجي دايرة، باش تما ملي كيتحاط الربع، ملي كتلبس السيدة القفطان ولا شي حاجة، يعني كيطيح لها ال col، كيطيح لها على، كيطيح عليها. ها انت شوف هنا راه زدت شربت واحد شوية على هاد ال col. علاش؟ باش كيطيح، يعني كندور على حساب الخدمة. وهنا كتجي التجربة، هنا التجربة كتلعب واحد الدور. ها انت شوف هنايا طلعت شوية ديال، شوف هنا كيفاش تضارب، شفتو؟ ولكن هاد الدورة هادي يعني ملي غنعملها بحال هكا يلاه غطيح على ال col. شوف كي جات، يعني هاد الطريقة هادي ملي غادي ندوز لها جوج غطيح عليها نيشان. المرا ملي كتلبس القفطان كيبان لك ال col نازل عليها كيما مفصل. وهنايا هنا باش كتبان التجربة عاوتاني، كتبان الخبرة ديال المعلم وديال الصانع. بالنسبة للظهر راه كندوروه عاوتاني، كندورو معاه يعني شوية، يعني الطريقة اللي دورنا بها ال col راه هي اللي كندورو بها، هي اللي كندورو بها. يعني هاد الظهر شوف كيفاش كنمشيو معاه. علاش هنايا يعني تشكينا هنايا باش كيدور ال col، باش كيعطينا حتى ما يجيش مكمش، باش ما يتجمعش. كندورو عليه بواحد الطريقة اللي هي كما درنا به ال col، يعني كيمشي niveau واحد. كي زدنا الظهر والربع تما زدنا شربنا واحد شوية باش كيطيح، باش يجي داير على حساب الخياطة. وهاد الحوايج هادو راهما الفرق بين الصانع والصانع، يعني الصنايعي خصو يكون كيعطي القيمة د الحاجة وكيعرف فوقاش يشرب وفوقاش يجبد الثوب وفوقاش يرخيه، يعني هادو من أهم الحوايج اللي خصك تعرفهم. وملي نكونو كنتعلمو راه حتى ال réclamation ديال ال client، الناس اللي كيتعلموا الصنعة يلاه كتعلموا، حتى الناس ال client ديالكم إلا مشاو مثلا قال لكم هاد الحاجة ما مزياناش ولا هادي، ما تقلقوش منهم. علاش؟ لأن نتوما كتعلموا، راه ما يمكنش شي واحد كيخلق معلم ال client اللي قالت لك هادي ما مزياناش راه تا هما كيفهموا وكيلبسوا وكيشوفوا الفيديوهات وكيعرفوا الخياطة، تا هما راه رأيهم خصكم تحترموه وحاولوا تعطوهم داكشي اللي كيطلبوا لكم. يعني السيدة طلبت لك واحد الحاجة تحاولوا إن شاء الله راه تفوتوا داكشي اللي كيطلب لك ال client، إن شاء الله مع الوقت راه غترجعوا صنايعية وغترجعوا واعرين. خصكم شوية ديال الممارسة وشوية ديال الصبر، لأن هاد الخدمة كتطلب شوية ديال الصبر شوية ديال الخاطر، لا مع ال client ولا مع الخدمة عاوتاني ملي كتكون كتخدم. حاول تخدم مرتاح، ما تخدمش الحاجة مزروبة وعطيها الوقت ديالها، و la date اللي كيعملوا معاك الناس احترموهم. وهاد الحويجات هادو راه كيخليوك تنجح في حياتك. يعني بالنسبة لل domaine الخياطة أنا كنهضر غير في إطار ال domaine ديال الخياطة. وتبارك الله راه كاينين صناعية ماشي ما كاينش، راه كاينين تبارك الله، يعني المغرب ديالنا عامر صناعية. شنو يتهلاو فيهم؟ اللي عندي شي صانع مزيان يتهلا فيه صراحة هي هادي، وعطوهم يعني مستحقات ديالهم، يعني ما تشدوهمش يعني كريدي. الإنسان خدم معاك واحد الحاجة صافي خلصوا فيها، باش تا الصنايعي كيخدم معاك مرتاح وما كتجبرش مشاكل معاه. كما كتشوفوا حنا درنا يعني شو كيف جات الخدمة، شوفوا راه في التصوير شو كي كتبان، ما بالك باقي هنايا ما دوزنا عليها البلانشا. بالنسبة للبلانشا الا بغيتو تبلانشيوه تبلانشيو غير سميتو، علاش؟ لأنها brillant، الا مشيت نزلتي عليها البلانشا غتطلق لك brillant، و brillant راه تخرجتي على الثوب. انا مبرادة هو ال défaut ديالها وكتكمش وكتبين العيب د الخدمة، الا ما كنتيش صنايعي راه ما تخدمهاش. كما كتشوفوا نتوما بداو الجوج، يعني مما بديتو الضفيرة غتبداو الجوج. انا غادي نحاول نوريكم غير ال col، هذا هما الهوابط د القفطان. يعني حاولوا نتوما تبداو الجوج كما بديتو الضفيرة من هنايا، تحاولوا تبداوها من التحت وتطلعوا كما بديتو. دابا انا بديت الضفيرة من هنا، بديت لكم الجوج من هنايا باش نوريكم يعني غير التقنيات. كما كتشوفوا يعني دائما الشدة ديال الجوج راه المخطف كيكون هنايا، كيفاش كتشد، شوف الطراسن كيفاش كيتشادو، وكندوز يعني الغراز، ندوز الجوج. يعني الضرب دائما ما يكونش بعيد وما يكونش قريب بزاف باش ما يكمش، وحاولوا ما تجبدوش الطراسن بزاف، يعني يلاه ماشي مرخيين عاوتاني، الا رخيتوهم راه غادي يجيو فيهم التكماش. يعني هادو هو الهوابط اللي كنخدم فيهم انا، هادو هو الهوابط ديال القفطان. نحاول نوريكم كيفاش. نتوما دابا بحال اللي طالع من الهابطه وغادي توصل لل col، كيفاش غدورهم في ال col. يعني هادو هما اهم حاجة، الا عرفتو تخدموا ال col راه تعرفوا تخدموا كلشي. يعني البلايص اللي صعابين راه غادي نوريكم. ملي كتوصلوا لل col شوف كيفاش الضفيره كيفاش كتعملوا لها، يعني تحاولوا تنوها على جوج بحال هكا وكندوروا عليهم، يعني حتى الجوج يجيو دايرين تمايا بحال هكا. تعمل واحد الدورة صغيرة باش كيجي جوج مفينين، وتا هاد الدورة كتميز الخياطة ديال اليد، يعني كتقدر تعرف بها واش خياطة ديال اليد ولا الماكينة. أغلبية الماكينات ما كيعملوش هاد الدورة هادي، كيدوز نيشان، ولكن في اليد لا، باش كيجي داكشي مفيني مزيان. دورة صغيرة. كتعطي هاد الشكل بحال هكا. كما كتشوفوا. ومن بعد كندور على ال colle، يعني كنطلق ال colle بحال هكا. من بعد ما قطعت النشابه بطبيعة الحال، النشابه اللي خديت فوق منها كنحيدها بالمقص بعدا، وكندور مع ال colle. يعني كنحاول هنا ما نجبدش جوج بزاف، يجيو يعني شوية مرخوفين، يعني شوية ماشي بزاف، normal عادي، باش كيدوروا لي مع ال colle. يعني ما يمكنلكش تجبد تينا الدورة تكون، ما يمكنلكش تجبد فيها الطراسم بزاف، يعني كدور عليها دائما. كنا الطرشة لتحتي كتحاولوا تضربوا فيه، يعني اللي من التحت كتضربوا فيه بزاف، والفوق يلاه كتضربوا فيه غير شي شوية باش كيجي طايح. والضرب يمشي مقاد. يعني شوف كيفاش ماشي، نتوما كتشوفوا، شوف هاد الدور اللي جات هنايا، شتيوها ها هي. حتى في ال planche كتبلانشيو غير حد هنا، يعني غير حساب الطراسن هنايا سميتو الثوب، لا الثوب فيه ال brillant. كنحاول نزوم الخدمة باش تحاول تبان لكم. كما كتشوفوا الا كانت فيه راه هنا عوجه، راه حتى داك الجوج راه غادي يجيو عوجين، ما غاديش يطيحوا لكم. يعني الجوج سبب عندنا وبا كتكون عوجه، واخا تكون جوج دوزو مزيانين، الا كانت الضفيره عوجه ولا ما مقاده جهة مشربه وجهه لا، راه غادي يجيو فيهم زيكزاك، واخا تكون جوج مزيانين راه والو. يعني داكشي كيتبنى على حساب الغراز وعلى حساب الضفيره، يعني الخدمة خصها تمشي كما هي، تحترم قانون ديال الخدمة. كما كتشوفوا هاد الخدمة نبدل الخيط بلاتي. كما كتشوفوا كتمشيو داك التشرب اللي هنا اللي قلت لكم قبايل في الضفيره، راه هنايا كيجي ها كيفاش. وهاد الخيط كنخليه بحال هكا وكنقوز عليه الجوج باش كيجي مدفون لداخل. هنا كنحاول نرخي ملي كنوصل الملاقيه بين الدار وهادي، كنحاول نرخي الجوج شوية باش ما يجيوش مجبدين. حتى ديك الضفيره ملي كتكون مشربه يعني كتعاون القفطان باش كيدور. وهنا خصني نبدل عاوتاني حتى المخطاف، يعني نبدلو. كما كتشوفوا يعني كيمشي هذاك الخيط، بقيت كنغرز عليه حتى بقيت كندوز عليه الجوج حتى مبقاش كيبان، يعني جا مدفون لداخل باش ما كتعطيش ال départ، يعني الخيط يتقطع. وهنا راه كيدوز يعني الجوج كيدوزو شوية مرخيين باش كتخلي التنفيسه يعني ديال التراسن ملي كتلبس السيدة القفطان كيطيح عليها مزيانه. حاولوا ما تجبدوهمش. يعني المبرة، يعني قلت لكم المبرة شوية صعيبة في الخدمة، خصها تاخد الوقت ديالها الكافي. دابا انا هادو شوف غير شوية الشرح، شوف شحال دات ديال الوقت، كنحاول نشرح لكم اهم حويجات. هانتو كما كتشوفوا، شوفوا هنا في الملاقيه ديال ال colle شو كي دارت الراسه، يعني ال colle داير طايح راسو بلا planche بلا حتى شي حاجة. هانت ماشي، وغتمشيو عليها بنفس طريقه الخدمة. كما كتشوفوا راه كنحاولوا نختصروا شوية، فيديو جا طويل شوية باش ما يجيش ممل. وهنا كنمشيو بجوج يعني في ال colle، يعني كما دورنا ال colle الاخر راه غيدور هذا. نكملو نوريكم النتيجة. الطريقة اللي عملتكم انايا راه هي الطريقة المثالية باش تدور ال colle، سواء المبرة ولا غير المبرة. بالنسبة لل col داير خصكم تدوروا معاه كما هو، وانا وريتكم يعني عطيتكم التقنيات راه تقدروا اي وحده تخدموا، اي واحد يخدموا، يعني خص تتبعوا غير تشوفوا طريقه الخدمة كيفاش كنخدم، شوفوا الضربة ديال يدي كيفاش كنضرب انايا الجوج. يعني هادو من الحويجات اللي غيخليكم تستافدوا بزاف. وما تنساوش تخلونا الاعجاب ديالكم بالفيديو. يعني هنا وصلنا يعني الدورة ال col، كنحاولوا ندورو ال col يعني كما هو. غادي نوريكم دابا النتيجة. الدورة ديال ال col قبيل وقفوا حد هنايا، يعني نوريكم غير النتيجة بحال هكا. هذه هي النتيجة ديال ال col، ها هو، هي هذه كيفاش طاح ال col، يعني لا في الغراز لا في كل شيء. نتمنى تكونوا استفدتوا، وسمحوا لنا الفيديو جا طويل شي شوية، كان في الامكان ديالي نوريكم اكثر، ولكن الوقت مشى لنا بزاف. وشكرا لكم وشكرا للجميع. وانتم الحلقة اللي جاية نتوما حاولوا تقترحوا عليا، يعني غادي نشوف الاغلبية ديال الناس شنو كيقولوا، وهذاك الشيء اللي طلبتوه مني راه هو اللي غادي نعملوا عليه حلقة. يعني غير خصهم يكونوا بزاف الناس، ما يكونش مثلا غير اقتراح واحد، وهادي يعني ما يمكنلكش كل وحده تعمل الاقتراح ديالها بوحدها، يعني ما يمكنش، ما كرهناش ولكن ما يمكنش. شكرا لكم.